يا احسن رئيس الامه. عايشك بارك الله فيك، عايشك عايشك مواصلين، عايشك مواصلين ثابتين ان شاء الله. عايشك ربي معنا اجمعين. يا سي قيس، الكل يحبوك، الناس الكل تحبك، الناس الكل تحبك يا سي قيس، يرحم والديك. عيش يا بحذا عيش. تونس بخير، رجعتها بخير، تونس بخير، ان شاء الله تبقى بخير. الطريق يا سيدي الرئيس، خاصين كان الطريق يا سيدي الرئيس. ومرحبا بك، تونس وقفه تعرج لها بعد 25 جويلية. قداش من كيلو دي راسي؟ قداش؟ 50 تراسي هكاك بتاع 50. الشيء الذي يعتبر إهدارا للمال العام، وهذا راهو من مدة وأنا نتبع في المشروع. توا الفقاعات الهوائية هذه اكتشفتوها. هذه من المسائل اللي اعطاهم لي. معناها غياب كل لمسؤولي الجودة والسلام. كانوا عاملين من الوعد المشؤوم، أكثر واحد ضد السامية هو بلفور، هو اللي باش يتخلص منهم.